أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني بلغ بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. فقد بلغ وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني الكبر كبر كاف बारीक है बेटा. وقد بلغني الكبر كاف बारीक है. فقد بلغني فقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني الكبر وقد بلغني الكبر وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وامرأتي عاقر. وامرأتي عاقر. وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. فقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك ذل- قال كذلك لك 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 الله لك لك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال رب اجعلني آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. قال آيتك ألا تكلم
الناس 3 أيام إلا رمزا. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. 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 وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك. وإذ قالت الملائكة يا مريم أن الله اصطفاك وطهرك. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك. إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالم. إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. واصطفاك على نساء العالمين. واصطفاك على نساء العالمين. अब दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. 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 وامرأتي عاقر. وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال كذلك الله
كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعلني قال قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام من إلا رمزا. ثلاث قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار واذكر رب واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك فإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.